अस्सलामुअलैकुम। सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक करना न भूलें ताकि आप देख सकें हमारी नई नई वीडियोस। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل إن ربي لسميع الدعاء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق. إن ربي لسميع رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعائي. ربنا اغفر لي ربنا اغفر لي ولوالدي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل
الله سبحان الله سبحان الله. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الله. سبحان الله سبحان الله. الله أكبر. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ما شاء الله. والضحى إذا سجى ودعك ربك والآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى. فأما اليتيم
فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم. अस्सलामुअलैकुम। सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करना न भूलें ताकि आप देख सकें हमारी नई